باش نزعقوا الناس راه كيف بقولوا. واش السؤال، واش السؤال؟ كمشي من بعد كمشي ما فيهاش رد، الرد طلع لي 13 الرد نشروا. بيعوا بربعه، بيعوا بربعه. ربعه ما نبيعش، ما نبيعش بسبعه، ما نبيعش. شحال تبيعوا هكذا؟ ما نبيعش كاع، ما ردوا لدارو. كبش هذا ما عندنا في الدار، هذا ما عندنا في الدار، حو بيعوه. كبش ابيض يا بوي، 5 ساعة ولا خليكم دايرينها قلب، دايرينها زعاقة ولا اي والله قادرها زعاقه. راك دايرها شكشوكة، انت دايرها طماطيش. نص طماطيش. يا ودي نحيدك انت مش رحمة على والديك، نحيدك يا ودي نحيدك رحمة على والديك. والله كذا ما نبيعش، ما نبيعش، ما نبيعش. كبش الابيض انا نبيعه 500. طلع لي في 13. 500.